يا عبد المجيد، هذا فتحة موجود غرفة، هذا كبير بالله، هذا قفل قبل شغل. بوجة شفتوا ما شاء الله تبارك الله 90% كويس. في بوجة حمام هذا هنا جوا أنا شفته في فرق. لازم أنت تسوي تشيك، ممكن أنا غلطان، لازم أنت تسوي تشيك صبح. شوف هذا حمام الله يكرمك، هنا في بوجة في غلط. هنا هذا كمان بوجة، هنا هذا غرفة هنا صغيرة، أول غرفة يسار هذا، وهذا هنا بوجة في غلط كمان، ممكن 1 سنتي زيادة. لازم أنت شوف، الله يجزاك خير، كله سوي تشيك واشتغل. هذا لازم تقفل قبل الياسة، قبل كل شيء لازم تقفل 100%. هذا بالله يا أمانة قفل مضبوط 100%. وبالتوفيق يا حبيبي. أنا قرقر زيادة اليوم، لكن كله لازم أنت تسوي تشيك. أنا يجي في الليل معلوم، في الليل نور ضعيف، كل شيء ضعيف. لازم أنت تسوي قفل كل شيء 100%. كل شيء قفل، فتحات سوي بلوك قفل، تمام. أنا طلبت اسمنت ويجيك اسمنت إن شاء الله الصباح ممكن. واللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لازم كله قفل 100%، ولازم تسوي تشيك. هذا حمام بوجة فيه غلط، في 1 2 ممكن ما في كويس. أنت شوفه، أنت معلومة أحسن مني. بالتوفيق إن شاء الله.